انسب اجهزة فحص اعطال السيارات في العالم جهاز الاوتيل ماكسي برو MP 808 TS. فحص وبرمجه مع برمجة حساس tire، ضمان لمدة سنتين وتحديث لمدة 3 سنوات مجانا، حصريا ويانا في العراق في شركة لمعان الوسام. الجهاز هذا 3 في 1، ليش؟ لانه يفحص ويبرمج هنا عندنا وايضا يبرمج حساس tire، فالجهاز فحص وبرمجه زائدا برمجة حساس tire. تقدر تخلي الجهاز هنا من هذه الزاوية على اليمين، تقربه من حساس ال tire وتبرمج حساس tire جديد لجميع انواع السيارات. فيشه الجهاز بلوتوث، هذه الفيشه بلوتوث تخليها بالسيارة تبتعد عن السيارة اكثر من 10 مترات وتقدر تفحصها بجهاز فحص السيارات الاوتيل ماكسي برو MP 808 TS. لطلب جهاز فحص اعطال السيارات اوتيل ماكسي برو MP 808 TS، ضمان سنه، واهم شيء يمنا تحديث 3 سنوات مجاني للبرنامج. اتصلوا بينا على الرقم 077 056 52865. سعر الجهاز 10 ورقات 1000 دولار، ومثل ما قلنا لكم الضمان سنتين والتحديث 3 سنوات مجاني. شركة لمعان الوسام، العراق، أربيل. يوجد لدينا خدمة توصيل لجميع المحافظات في العراق لأفضل أجهزة العالم وأنسب أجهزة فحص السيارات بالعالم. يعتبر جهاز مناسب، لأنه أنت إذا تحسبها جهاز ويا 3 سنين تحديث مجاني ب10 ورقات فيطلع عندك جهاز مناسب جدا. زورونا، العراق، أربيل، شارع البولان 40 داخل جاليري مول، وإن شاء الله خدمة التوصيل موجودة عندنا لجميع المحافظات في العراق. جهاز اوتيل ماكسي برو MP 808 TS موديل 2022.